قناة شمس العالم الذهبية برحب بيكم في فقرة جديدة من برنامج روشيتا. النهارده ممكن حد يسأل ويقول أنا عايز مهدي طبيعي للسعال وكمان طارد للبلغم للحامل والأطفال والصغار والكبار. النهارده أنا أقول لك في مفاجأة من العيار الثقيل مع بنتاماكس الآمن والفعال للحامل والمرضعات، وهو مهدي طبيعي للسعال وكمان طارد للبلغم للحامل والأطفال مع بنتاماكس شراب. بنتاميكس شراب النهارده لو جاي اتكلم عن بنتاميكس شراب، هو طبيعي مستخلص من اوراق النباتات الطبيه المجففه اللي عرفت منذ القديم بفعالياتها الملحوظه في تخفيف السعال وكمان طارد للافرازات اللي بتكون زائده وبتسبب مشكلات في مجرى الهواء في الجهاز التنفسي، ويمكن استخدامه للحامل والبالغين والاطفال كمان. النهارده بنتكلم عن التركيبه الدوائيه لبنتاماكس شراب الامن والفعال. بتحتوي كل 100 مللي شراب من بنتاماكس على مواد طبيعيه بنسبه 100% فعاله في تهدئه السعال المستمر او المتقطع، وكمان طرد افرازات البلغم الزيجة اللي بتسبب ضيق وعلاج التهابات الجهاز التنفسي. كمان عندي خلاصة أوراق اللبلاب التايلو الجافة وبتركيز 1.4 جرام، كمان خلاصة أوراق نبات الزعتر الجافة وخلاصة أوراق الكافور الجافة اللي لها فعالية جامدة، وخلاصة أوراق كمان الجوافة الجافة بنسبة تركيز 2.5 جرام، وكمان خلاصة عشبة الشمر اللي لها فعالية في تخفيف الآلام. النهارده بنتكلم عن بنتاميكس شراب. ايه هي دواعي بنتاميكس شراب اللي بيسمعونا النهارده متخصصين غير متخصصين؟ النهارده بنتاميكس شراب بيستخدم كمهدئ للسعال والتخفيف اعراض اللي بتكون مصاحبه للسعال والكحه، وعلى سبيل المثال بيخفف وبيعالج التهاب الجهاز التنفسي ويعالج التهاب الانف والحلق، وكمان بيعالج مساعد في مرضى نوبات الربو، وكمان بيخفف اعراض مرض السعال الديكي، وكمان بيستخدم لتخفيف السعال المستمر والكحه الجافه وطارد للبلغم والافرازات الزائده في القصبه الهوائيه اللي بتسبب ضيق وما تمثلها الكحه من اجهاد لعضله القلب وضيق وقلقان وعدم النوم وطبعا نرفزه عصبيه. النهارده نتكلم عن بنتاميكس شراب، هو يعني مميز جدا. ينصح استشارة طبيب والصيدلي القاعدة الأساسية قبل استخدام مكملات الغذاء الأعشاب لعلاج السعال لتحديد الجرعة والخيار المناسب وفترة العلاج. طبعا الجرعة العلاجية من شراب بنتاماكس يفضل من فوق 5 سنوات، ملعقة صغيرة من 2 3 مرات، الكبار مع علاقة كبيرة. النهاردة هنتكلم عن بنتاماكس ممكن في اعراض جانبيه، ومنأكد ان استشاره الطبيب او الصيدلي ممكن يكون في صعوبه في التنفس، في غثيان، في اضطرابات في الجهاز الهضمي، في احمرار الجلد، في تورم في الوجه او الشفه، لكن كلها اعراض جانبيه. لكن مهم جدا موانع الاستعمال يمنع استخدام شراب بنتاميكس مهدئ لسعال البالغين والاطفال في الحالات اللي يكون فيها المرضى المسنين اللي بيزيد اعمارهم عن فوق 65 سنه، الاطفال اللي بتقل اعمارهم عن 4 سنوات، مرضى السكري قد يحتوي الدواء على السكر في مكوناته. الاستخدام للحامل آمن لكن لابد من استشارة الطبيب. المرضى المصابون بكسور في وظائف الكلى أو الكبد. سعر الدواء طبعا 16 جنيه ونص. الشركة المنتجة ليه شركة الدبيكي للصناعات الدوائية دي. يعني النهارده اتكلمنا عن بنتاماكس، هو آمن وفعال. تابعونا على قناة شمس العالم الذهبية. الحياة أفضل في برنامج روشيتا.